راكم الخوت كي راكم دايرين. اليوم جبت لكم واحد الانسان كي كان وكي ولا، غادي نجي غادي بشويه غادي تفهموا شكون هو هذا الانسان هذا. ولكن قبل ما ندخلوا لهذا الموضوع هذا غادي نقول لكم دعموا وليد الركاك، دعموا المنتخب المغربي، لانه راه مطيحين بواحد الحمله كبيره وكبيره، ودخلت ما بين الذباب الالكتروني وهذيك ديال الارهاب. شوف دعموهم، والقرار عارف واش يدير، ولا كوب غادي يقعد في المغرب، وانا نوعدكم بها ان شاء الله باذن الله، والايام بيننا. ندخلوا للفيديو الاول. الفيديو ها هو الانسان هذا la victoire. Je pense aussi que ça a été compliqué au niveau de l'arbitrage, les décisions, même si j'ai le sentiment que l'un dans l'autre, je pense qu'il y a eu des discussions vraiment des deux côtés. Je pense que le penalty pour le Maroc est généreux parce que c'est un joueur qui cherche simplement à rétablir son équilibre. Et la main avantage même Brahim Diaz qui derrière peut déborder. Donc c'est pas scandaleux. Par contre pour le deuxième, même si l'arbitre est mon compatriote, c'est très critiquable le fait qu'il ne voit pas tout de suite le penalty. Donc là il n'y avait pas de discussion, et heureusement que la VAR a agi pour le rappeler. Et puis je pense que il a pris du temps pour revenir à la VAR pour non, il faut pas se tromper. L'arbitre n'a pas pris du temps. L'arbitre ne siffle pas, donc la VAR l'appelle certainement tout de suite, mais il doit attendre qu'il y ait un arrêt de jeu, et il n'y a pas eu d'arrêt de jeu. عرفتوا شكون هو ولا مازال ما عرفتوش شكون هو؟ تفرجوا لمصطفى معزوزي. كرامة الجزائر باسكو راهو يمدح في المغرب. صح. اسكو سي نورمال؟ ما قلتلكش تكلم بالسوء على بلد اخر، لكن تحترم بلدك وما تمدحش البلدان الاخرى. انت راك جزائري. هذا هو مصطفى معزوزي. مصطفى معزوزي كان يهضر على واحد اليوتيوبر، قال لكم يوتيوبر وحاسب راسو بالله صحافي. وهذا هو ذاك اليوتيوبر. في الاول كان هذا اليوتيوبر هذا يهضر مليح على المغرب وطاطات. نهار ناضلوا هذا وناضلوا بن سديره الا تشوفوها، قلب الوجه ديالو. اليوم مشى جاب مبومه في ملعب مولاي عبد الله. شوف علاش قلت لكم انا خصكم تمشيو معايا درجه باش تعرفوا الخبز كيفاش راه يتخدم في المغرب، باش المغرب ما ينجحش في هذا كاس افريقيا، ما يديهاش، باش يخروضوا لك بزاف الحوايج. هذا في الاول كان سيدي كان جاي مع المغرب وطاطات، ناضلوا مصطفى معزوزي وبناضلوا كل شيء، نقلب هو غير يوتيوبر. هذا راه ما صحافي ما والو، يوتيوبر، انسان يوتيوبر معروف، العام كاع يعرفوه. انا حطيت لكم حتى الاخر ديالو، القناه ديالو واش كاتب فيها، يعني يضرب المصداقيه ديال التحكيم في المغرب. هذا الانسان يضرب المصداقيه ديال التحكيم في المغرب. يعني الانسان واش خاصو حمله